تقدر تجيب ابو نواس ببيتك بهاي طريقة السقف. اسهل طريقة لسقف السمك على الطريقة العراقية. تابع الفيديو. للي ما يعرفني انا منو، انا الشيف علي ربيعة، صاحب سلسلة مطاعم بي اكس، ويوميا انزلكم وصفة جديدة. يلا نسوي اطيب سمك مدخن وحامض ومقسم. جبت سمكة كارب ظهرها اسود وغسلتها كل زين وفتحناها بهاي الطريقة، وجبت طماطتين واعصرها عليها ونمسح السمكة بهاي الطريقة كل جزء من السمكة. الطماطة تعطي حموضة وتعطي طراوة للحم مال السمك وتنطيها لون ذهبي يخبل من تشويها. ورا ما كملنا الطماطة نبدي نملح كل جزء بالسمكة، وشوية نملح زايد، لا تخافون ما تصير مالحة، اهم شي التمليح بالسمك. ونجيب الطباقة ونخلي السمكة ونروح نشغل الحطب. اهم شي بالحطب تجيبوه حطب مال حمضيات لان راح يعطي نكهة تخبل. شلون علقنا الحطب؟ جبت كلينساية وحطيت بيها زيت وحطيت الحطب بهذا الشكل الهرمي. راح رأسا يشتغل عندكم الحطب، ورأسا تخلون السمكة بهاي الطريقة، وكل ربع ساعة تقلبوها على جهة، يعني إذا كانت من جهة اليمين تقلبوها على اليسار وهكذا. بالنسبة لي طلع عندنا السقف وراثة. أني ماخذ السقف عن أبويا الله يحفظه. من كنا صغار كان دائما هو يسقف لنا السمك وماكو أطيب من سقفه، والحمد لله طلعت عليه وصرت أسقف السمك مثله، والصراحة صار أطيب من مالته. من كملت عندنا السمكة حطيتها على ظهرها وعصرت عليها ليمونتين ورشة قليلة من الليمندوز. تعوفوها على ظهرها 5 دقائق لحد ما يستوي الظهر عندكم، وراح تطلعوها وعليكم بالعافية. هاي كانت وصفتنا لليوم، سمك مسقوف على الطريقة العراقية. ولا تنسون الرزق لا علي ولا عليكم، الرزق على ربكم، وأنا أحبكم كلش هواية. وكتبولي بالكومنت شو تريدون أسويكم وصفات جديدة.